طالعين وصحابكم الشباب. دونك كنشوفو الدراري الى كانوا معنا الدراري جداد غنخدمو لي سويت، الا ما كانوش معنا غنصحو بات ليكزام ديال داك النهار. دونك واش كاينين دراري جداد الاخوان؟ لا ما كنهضرش عليك. تات. دونك غنخدم لي سويت، فاهمين؟ دونك نبدا. نبدا على بركة الله. دونك قلنا غنبداو بلي سويت الشباب، فاهمين؟ علاش لي سويت واحد الدرس ولا ليكزيرسيس ديالهم اللي كيكون في الناسيونال كيتعاود توبيتور، يعني كيتعاودوا دائما بنفس المنهجيه، بنفس لي كيسيون اللي كيكونوا. فهمتوا ولا لا؟ يعني ما تيتشونجاش داكشي. مي شنو اللي مو بردي بردي يا بنيتي.
متفقين؟ دونك قلنا غنخدمو لي سويت، غنخدمو واحد ليكزيرسيس ديال ناسيونال ديال 2018 ديال صحاب ليكونومي، واحد ليكزيرسيس مديطايي مزيان هو اللي غادي نشرحو به لي سويت. لي سويت كدرس راه ما فيه والو، دونك وسط من التمرين غنبقى تنشرح العلاقات والخاصيات اللي كنخدمو بهم ان شاء الله. فاهمين؟ واش نتوما ايكونومي ولا واش ايكونومي ولا شو سميتو باك مهني؟ دونك نبدا على بركة الله. دونك عطيني هنا لا سويت u n plus 1 متفقين؟ u n plus 1 est égal 2 sur 3 u n. فاهمين على هاد الهضرة هادي؟ دونك u n plus 1 هي 2 sur 3 u n plus 5. مفهوم؟ دونك في لي سويت الشباب كاينين دو تيب، يعني كاينين جوج انواع. متفقين؟ داك ليكسبرسيون ديال لا سويت تقدر تلقاه في الناسيونال على جوج ديال لي فورم، سوا غادي تلقى u n plus 1 est égal à un plus b، اولا غادي تلقى un plus 1 est égal à un plus b sur c un plus d. صافي فاهمين؟ صافي بالنسبه لي سويت راه كوبي كوني لكلشي، بالنسبه لي سويت راه بحال بحال. دونك قلنا سوا غادي نلقاو هاد النوع هذا اولا هاد النوع هذا. فاهمين؟ باغ اكزومبل مثلا هنايا غادي تمشي غتلقى لا سويت ديالك u n plus 1 est égal مثلا 1 على 2 u n plus 7، يعني ديما تلقى واحد العدد مضروب في u n زائد عدد واحد اخر. هنا u n زائد واحد كتكون هي مثلا 3 u n plus 5 sur 2 u n plus مثلا 4. مفهوم؟ دونك قلنا كاينين دو تيب، كاين هاد الشكل هذا وكاين هاد الشكل هذا. مفهوم؟ ميمكنش يكونوا بجوج بهم في ليكزيرسيس، دونك سوا كتكون هادي سوا كتكون هادي. الخدمة اللي كتكون في هادي كتكون واحد 70% كيحطوا هادي، وهادي مرة كيحطوها. الخدمة ديال هادي كتكون سهل شوية غير في الحساب، ماشي في شنو سميتو في لي بروبريتي وداكشي. مفهوم؟ دونك هنا عطيني اي زيرو، اي زيرو شكون هو البروميير تيرم ديالها. مفهوم؟ دابا هنايا كما كتشوفوا عندي u n plus 1 هي 2 على 3 u n plus 5، وعندي u0 est égal. أستاذ عفات هاد حتى اللايف ملي تسالي واخا تقدر تقاد التليفون، كيبان ليا انا باين هكا مزيان. لي لايف كنخليهم اختي ماشي مشكل. دونك متفقين؟ دونك هنا عطيني u n plus 1 est égal 2 u n plus 5 u0 est égal à 3. فاهمين؟ وعندي n appartient à n. نهضروا على هاد n appartient à n بعدا هي الاولانيه. شوف الشباب، سوا غادي تلقى n صاحبي راه هضرنا ذات النهار قلنا غنخدموا لي سويت. دونك n appartient à n اولا غادي تلقى n appartient à n étoile. دونك ملي تلقاو n appartient à n البروميير تيرم ديال لا سويت كيكون هو u0. الى لقينا n étoile يعني n نجمه، البروميير تيرم كيكون هو u1. مفهوم؟ وهاد لونسومبل هاد n هادي خاصكم تكونوا تعرفوها. n شنا هي 0 و 1 و 2 و 3 و 4 حنا غاديين، يعني لونسومبل اونتيير ناتوريل، غير دات الاعداد الصحيحه الطبيعيه 0 و 1 و 2 و 3 وزيد وزيد وزيد.
فاهمين الشباب؟ اذا نبداو ليكزيرسيس ديالنا. دونك هنا عاطيني لا سويت، عاطيني u 0 est égal à 3. بروميير كيسيون اللي كاين هو دائما تيبدا لك بهذه، خصوصا صحاب ليكونومي وصحاب بكالوريا مهنيه دائما كيبداو بهذه. كالكولي u1 اي u2، يعني كيقول لك واحد جوج ديال لي تيرم الاولى مثلا u1 u2 اي 3 بحال غاديين بحال هاد الشكل هذا، مفهوم؟ دونك u1 est égal. دابا هذا هو لا فورم l'expression en général ديال لا سويت. دونك u1 plus 1 est égal 2 sur 3 u1 plus 5. مفهوم؟ ديال لي كالكولي u1. دونك هنا غادي تجي هنا عندك شي حاجه اون فونكسيون دو ان، يعني عندك مجهول باش غادي تغومبلاسي هاد ان هادي باش يبقى التوتال هنا غير واحد. دونك هاد ان هادي ضروري خاصها تاخد لا فالور شحال؟ زيرو. فاهمين؟ دونك هاد u1 اللي هو u0 plus 1. فاهمين؟ تساوي دونك فين ما كانت ان غنغومبلاسيوها باش بزيرو اللي هي 2 sur 3 u0 plus 5. حد الان مفهوم؟ غادي تعطيني هي 2 sur 3. لا فالور ديال u0 راه ديجا عندنا، دونك غنغومبلاسيوها بلا فالور ديالها. شحال عندنا تما؟ عندنا هي 3، دونك فوا 3 plus 5. غنسامبليفي 3 مع 3 شنو غادي تبقى ليا؟ غتبقى ليا 2 بلس 5 اللي هي شحال؟ اللي هي 7. صافي يا شباب، مفهوم؟ واش مفهوم؟ صافي. دونك غادي نمشي غادي نحسب u2 دابا. متفقين؟ لو تيرم u2. دونك نفس الميثود غادي ندير عاوتاني هاد ان هادي باش غادي نغومبلاسيها باش يعطيني التوتال جوج، غنغومبلاسيها بواحد باش تعطيني 1 بلس 1. فاهمين؟ دونك هي u1 بلس 1. دونك ان خدات لا فالور واحد. فاهمين؟ يعني فين ما كانت ان في ليكسبرسيون ديال لا سويت غادي تاخد لا فالور ديالنا واحد. دونك غادي تعطينا هي 2 sur 3 فوا u1 بلس 5. عاوتاني نفس الخدمه اللي درنا في الاولانيه، عندنا لا فالور ديال e1. ها انت e1 ديجا حسبناها عطاتنا شحال؟ عطاتنا 7. دونك غنغومبلاسيو هنايا، يعني غادي تعطيني هي 2 sur 3 فوا 7 بلس 5 ايتيكا 2. ها انت 2 فوا 7 شحال؟ هي 14. دونك غادي تعطينا هي 14 sur 3 بلس 5. دابا صافي يعني كتلوح هادشي هذا الكالكيلاتور كيعطيك لا فالور، كتوحد شويه د المقام. دونك انت هنا 3 المقام واحد هو 3، دونك هنا غادي تعطينا هي 14 بلس 3 فوا 5 شحال؟ هي 15. فاهمين؟ دونك 15 بلس 14 هي 29 sur 3. دونك u1 لقيناها هي 7 اي u2 لقيناها هي 29 sur 3. دونك هادو هما لي فالور ديال لي تلات تيرم u1 و u2. متفقين يا شباب؟ واحد الاشاره هنا الله يرضي لكم، هنا هاد لي سويت هادو اللي كيكونوا بحال هاد الشكل هذا ما يمكنش نحسبوا شي تيرم وحنا لو تيرم اللي قبل منه ما عندناش. فاهمين؟ يعني مثلا الا جيت قلت لك دابا كالكولي u4 ما غتحسبهاش. فاهمين؟ الا قلت لك كالكولي u4 ولا u5 يعني قلت لك حسب لي u4 ولا u5 من المستحيل انك تحسبها. علاش؟ حيت ما عندكش داكشي اللي قبل منها، ما عندكش u3. كما كتشوفوا معايا ملي بغينا نحسبوا i1 شنو احتاجينا؟ احتاجينا i0. ملي بغينا نحسبوا i2 احتاجينا i1. فاهمين؟ يعني حتى ملي غنبغي نحسب i3 غادي نحتاج i2 وانا غادي بحال هاد الشيء هذا. فهم؟ دونك هذا بوغ بروميير كيسيون اللي كيكون هو كالكولي لي تاع. دوزيام كيسيون شنو كيكون؟ هذا بعدا ما كيحيدوش الطبيب هاد الكيسيون الثاني، غتبعوا معاه. قال لك مونطري
montrer que par récurrence, صافقين UN inférieur à 15, quel que soit n appartient à l'ensemble n. هم دير لي montrer que par récurrence ان UN صغير من 15. ما معنى UN صغير من 15 quel que soit n appartient à n؟ يعني كيف ما بغى يكون n كينتمي ل n. يعني شوف اي فالور دابا حسبناها، اي فالور رومبلاسينا بها هاد ان هادي، يعني اي واحد اي جوج اي ثلاثة اي اربعة وحنا غاديين اي 100، يعني كاع لي تاعهم بينهم انهم صغر مناش من 15. متفقين؟ باش نخدموا هذا السؤال هذا كنخدموه بالريكيرونس، لي ريزونمون باغ ريكيرونس. ديجا قرينا في السيتيام اني غادي نعاودو. هاد الريزونمون باغ ريكيرونس علاش كيعتمد على ثلاثه ديال لي زيتاب. هاد لي زيتاب الا جينا نشوف بحال غير كنعاودوهم وصافي، خاصهم يكونوا عندنا في الدماغ. شنو هما هاد لي زيتاب ديال الريكيرونس؟ بروميير ايتاب هي بوغ، متفقين؟ بوغ n est égal à 0. يعني pour n est égal au premier élément في l'ensemble. Premier élément في l'ensemble كما قلنا اللي هي n هو 0. on a u0 شحال تتساوي يا أستاذ؟ u0 ديجا عطينا لا فالور ديالها، عطينا لا فالور ديالها هي 3. واش هاد 3 هادي انفيريور à 15 ولا لا؟ متفقين؟ دونك هانتوما خدينا لا فالور الأولانية. لو بروميير تيرم لقينا شحال تيساوي، هو 3 ديجا عاطينها لنا. هاد 3 هادي راه اوتوماتيكمون انها صغيره من 15. دونك هاد الكتابه هادي اللي كتبت راه صحيحه، يعني هاد لا بروبوزيسيون فري. كنقولها ليه دونك لا بروبوزيسيون اي فري. فاهمين؟ هذا ليتاب الثانيه. ليتاب الثانيه ليتاب الاولانيه. ليتاب الثانيه شنو هي؟ سوا n appartient à n، soit n appartient à n. Supposons que un صغر من 15. يعني كنقولوا سوا ان ابارتيان ان، كنديروا هاد سوا ان ابارتيان ان كشرط. سيبوزون كو، يعني كنفترضوا ان داك ان صغر من 15. فاهمين؟ غير افترضناها راه ماشي صحيحه. وغادي نمشيو شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو مونطرون كو ان بلس ان صغر من 15. فاهمين؟ يعني هادو هما بثلاثه بهم لي زيتاب ديال الريكيرونس. متفقين؟ دونك ليطاب الاولانيه كما قلنا انه بوغ البروميير اليمون في لونسومبل خاصو يكون عندي داك اي زيرو ولا داك اي واحد انه يكون كيحقق لي داك لا بروبوزيسيون، لقيناها صحيحه. دونك لا بروبوزيسيون راه فغي. ليطاب الثانيه هي اننا كنفترضوا داك الشيء، كنسيبوزيو كو انها يو ان صغر من 15. وليطاب الثالثه هي كنبينوا ان يو ان زائد واحد صغر من 15. فاهمين؟ يعني الا قلت لك بين لي ان يو 99 صغر من 15، شنو غادي تمشي انت تبين لي؟ غادي تمشي تبين لي واش اي 100 صغر من 15. يعني اوتوماتيكمون الا لقيتي داك يو ان بلس ان صغر من 15، هادوك اللي قبل منها يعني بينتي ان زائد واحد صغر من 15 اللي قبل منها كاملين غيكونوا صحاحه. غادي تكون ان صحيحه، غادي يكون يو ان ناقص واحد صحيحه، يو ان ناقص جوج صحيح، يعني كامل اللي قبل منها غادي يكونوا محققين. دونك هنا باش كنبداو، سمعني، قلنا كنبداو بهادي يو ان صغر من 15. دابا لوبجيكتيف ديالك هو انك تلقى يو ان هادي يو ان زائد واحد كي دايره صغر من 15. شكون هي يو ان زائد واحد؟ يو ان بلس 1 هي 2 سور 3 يو ان بلس 1. فاهمين؟ يعني هاد ليكسبرسيون هذا خاصك تلقاه صغر من 15. حنا عندنا هاد يو ان هادي صغر من 15. فاهمين؟ دونك شوف معايا امبلي فاش غنضربو، فاش مضروبه يو ان هنا مضروبه في 2 على 3. دونك حتى هنا بحال داكشي ديال التأطير ديال الكاتريام، هنا غنضرب في 2 على 3 يو ان، و تا هاد 15 هادي غنضربوها فاش 2 على 3 امبلي هنا 2 سور 3
يو ان انفيريور. دابا هنا نحسبو، ها انت جوج في 15 شحال؟ هي 30. 30 على 3 شحال؟ هي 10. متفقين؟ من بعد شحال غنزيدو 5. دونك implique un sur 3 دونك بلس 5، يعني زدنا 5 حتى هاد 10 هادي غنزيدوها 5. ملي غنزيدوها 5 شحال غنلقاو هي 15. فاهمين؟ ودابا الا طلقتي معايا عينيك الله يرضي عليك في هاد ليكسبرسيون هذا، شنو غادي تلقاه؟ راه غتلقاه هو ليكسبرسيون ديال يو ان بلس 1. فاهمين؟ دونك داك يو ان بلس 1 راه لقيتيها صغر مناش من 15. فاهمين على هاد الهضره هادي؟ يعني يو ان بلس 1 لقيتيها صغر، داكشي اللي انت باغي تبين يعني تمونطخيه ها انت وصلتي ليه، وصافي اوتوماتيكمون ملي كتوصل ليه شنو كتقول ليه؟ دونك quel que soit n appartient à n، quel que soit n appartient à n، صافي ان يو ان راه صغر من 15. فاهمين الشباب؟ واش مفهوم هاد السؤال هذا ولا يحتاج اعاده نعاودو؟ ماشي مشكل. راه ليكزيرسيس ديال لي سويت كيكون ساهل بزاف، وكتشوف النقطه ديالو في الايامات العاديه. هادشي راه منين كانوا الدروس كاملين كانت كتكون عليه 4 ونص، اما دابا راه فاهمين الشباب؟ راه كيبانوا لي غير جوج اللي طالعين ليا في اللايف، طالعه اميمه، طالعه ديك البنت الجديده. واش شباب واش مفهوم؟ تخليوني كنهضر بوحدي بحال الحمار. صافي. دابا بغيت نعرف فين هما الاخرين، وداك الجروب اللي دخلتونا ليه فيه عرام د البشر. دابا جايين دي كتنوبي عليهم كتفهمي انتي وصافي. مسخ عباد الله الماء. ابي لي سويت ساهلين، لي سويت ساهلين. قاد التلميذ انه انا غنشرح هاد التمرين بالديتاي وغادي نعطيك اكزرسيس واحد اخر وكنتحداك انك ما غتخرجوش مزيان، على الاقل غادي تخدم فيه النص ديال الاسئله صحيح. هذا اول سؤال، اول تمرين. دونك الكيسيون الثاني شنو قال لك؟ قال لك مونطري كو كيل كو سوا ان ابارتيان ان الشباب انها يو ان بلس 1 موان يو ان كتعطيك هي ناقص 1/3 يو ان زائد 5. فاهمين؟ غير الحساب دابا هذا. دابا ها انت شوف، غادي تجي قال لك بين لي انها يو ان زائد 1 ناقص يو ان كتساوي هاد المسخ هذا. دونك ها انت يو ان زائد 1 ناقص يو ان تساوي يو ان بلس 1. شكون هي؟ كتعوضها بدات ليكسبرسيون ديالها هي اللي عندنا في ليكزيرسيس. ها هي مفهوم؟ دونك يو ان بلس 1 هي 2 sur 3 يو ان بلس 5 موان هاد يو ان هادي. فاهمين؟ يعني دابا عوضنا كل حاجه بداك الشيء ديالها. من بعد بطبيعه الحال غنحسبوا هاد يو ان مع هاد يو ان. بحال حط لك هنا مثلا اكس وهاد اكس هذا غادي يتحسبوا مع بعضياتهم، يعني جوج حوايج كيتشابهوا ضروري غنحسبوهم. دونك ها انت 2 sur 3 يو ان ناقص يو ان زائد 5. شنو درت؟ غير هذه جبتها عند اختها. فاهمين؟ باش ما نزربش على المصحح فهمتي؟ دونك هنا ها انت شوف، عندي 2/3 يو ان، وهنايا شحال عندي ناقص يو ان، بحال عندي ناقص 1 يو ان. يعني بحال غنحسب 2/3 ناقص 1. متفقين؟ 2/3 ناقص 1 شنو غادي ندير؟ اولا بحال غنوحدو المقام عادي. ها انت شوف، المقام موحد هنا شحال هو؟ 3. هنا شحال عندك؟ هنا عندك 2 يو ان ناقص غضرب هادي في هادي، يعني 3 غضربها في ناقص يو ان، دونك غتولي هي ناقص 3 يو ان زائد 5. من بعد غتحسب دابا ها انت 2 يو ان ناقص 3 يو ان هي ناقص يو ان
يعني هي ناقص 1/3 يو ان زائد 5. هو داك الشيء اللي باغيين نوصلولو. فاهمين؟ هو داك الشيء اللي باغيين نوصلو ليه. كيسيون نيم سي ديال ليك vérifie que quel que soit n appartienne à n moins 1 sur 3 un plus 5 كبر من صفر. راه لحد الان كنخدم وما كنخدمش بالدرس، راه ما تيجي على الدرس هنايا على الحسابات هادو. الا تشوفوا معايا باقي ما عطيتكم حتى شي خاصيه، فهمتي؟ باقي ما عطيتكم حتى شي بروبريتي اللي غنخدموا بها. بون تجي معايا دير لك مونطريكو هاد ليكسبرسيون هذا بوزيتيف. دابا الشباب اي حاجه في ليكزيرسيس من بعد غادي تبينها انها بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا تيتيديو لو سين ديالها، غادي تعتمد على داك الكيستيون الاول اللي هو داك يو ان صغر من 15. يعني اي حاجه بغيتي تعرفها سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف غادي تعتمد على داك الشيء ديال يو ان صغر من 15. فاهمين؟ يلا شوفوا معايا الشباب، متفقين؟ دونك شوف معايا دابا هاد ليكسبرسيون هذا خاصنا نبينوه بوزيتيف. باش غنبداو ديما اون quel que soit n appartient à n un عندنا inférieur à 15. يعني هادي اللي غنبدا بها ديما ديال السؤال الاولاني. دونك عندك ان صغر من 15 الشباب، فاش غضربها عاوتاني هادي غضربها في 1/3. دونك هانت غيعطيك ايكيفالونس 1 sur 3 un وهنايا 15 fois 1 sur 3. مفهوم؟ هنا 1/3 ان صغر، عاوتاني حتى هنايا 1/3 مضروبة في 15. ضربنا هنا في 1/3 وهنا في 1/3 و1/3 بوزيتيف. دونك هذا ما غيتقلبش، شكون كانت هذا نيجاتيف غيتقلب. شوف معايا مزيان، هنا 1 sur 3 ان، هنا 15 نضربها في 1/3 بحال كنقولو 15/3 شحال هي 5. دونك هي 5. من بعد شنو كاين حنا حدا 1 sur 3 كاينه لو موان. دونك غنضرب هنا في الموان وهنا في الموان، ولكن دابا ملي غنضرب في الموان بحال ضربت شي حاجه نيجاتيف، يعني هذا غيتشونجا غيتقلب. فاهمين؟ ايكيفالونس moins 1 sur 3 un. دابا شنو غادي نديرو؟ غنزيدو 5. دونك الا درنا هنايا بلس 5، الا درنا هنايا موان 5 عاوتاني بلس 5. ها انت كنزيد هنا وكنزيد هنا، الطوطال شحال غيعطيك هنا الشاف؟ يعطيك زيرو. وهاد العجب هذا شنو غيبقى؟ غيبقى ناقص 1/3 ان زائد 5. فاهمين؟ دونك ها حنا بيناه عادي جدا. دابا السؤال دي راه خبرتكم واحد القضيه، هاد 3 ديال لي كيسيون كاملين عندك هاد السؤال هذا بي والسي وهذا اللي جاي من موراه، راه كاملين داخلين في سؤال واحد اللي هو هاد دي هذا. دي شنو قال لك اون ديدوير. ها انت قال لك اون ديدوير كو، يعني استنتج كو اي يو ان اي كرواسونت، يعني يو ان انها كرواسونت. ما معنى كرواسونت؟ يعني تزايديه. اي كيلي كونفيرجونت. مفهوم؟ دابا غنشوفو كيفاش كنعرفو واش لا سويت كرواسونت ولا ديكرواسونت. مفهوم؟ دونك ملي كنقول لك انا لا سويت واش كرواسونت ولا ديكرواسونت، دونك هي دات لا مونوطون ديال يو ان. فاهمين؟ ما معنى لا مونوطون؟ يعني هي كنسميوها الرتابه.
شنو هي الرتابه؟ دونك سوا كرواسون سوا ديكرواسون، سوا تزايديه سوا تناقصيه. باش كنعرفوا هادي، ملي كنبغيو نعرفوا هادي كاينين 3 زيتاب. شنو هو ليطاب الاولاني؟ اول حاجه انك كتكالكولي يو ان بلس 1 موان يو ان، هذه هي الاولى. ثاني حاجه كتيتوديي لو سين دو يو ان بلس 1 موان يو ان، يعني هانت حسبنا يو ان زائد واحد ناقص يو ان، غدرس ليها لو سين ديالها، يعني سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف، فاهمين؟ دونك هاد لو سين هذا كيف قلنا دابا يا اما غادي نلقاوه بوزيتيف ولا غنلقاوه نيجاتيف. يعني ليطاب الثالثه سوا غادي تلقى داك يو ان بلس 1 موان يو ان غتلقاه بوزيتيف، اولا غادي تلقى داك يو ان بلس 1 موان يو ان غتلقاه اش نيجاتيف. دونك يو ان بلس 1 ناقص يو ان لقيناه بوزيتيف، دونك صافي راه يو ان كي دايره كرواسون. الا لقيناه نيجاتيف دونك راه يو ان كي دايره ديكرواسون. مفهوم؟ دابا جي نشوفو معايا نطيحو هادشي هذا على التمرين ديالنا. ليطاب الاولى شنو قلنا؟ هي اننا خاصنا نكالكوليو يو ان بلس 1 موان يو ان. الا كتشوفو معايا المره الاولى حسبنا يو ان بلس 1 موان يو ان، يعني هي هادي. متفقين؟ جا كيسيون من موراها شنو قال لي تفيريفي كو هاد العجب هذا واش بوزيتيف، فاهمين؟ دونك دابا حنايا ليطاب الثانيه هي خاصنا نيتوديو لو سين ديال يو ان بلس 1 ناقص يو ان واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. مفهوم؟ ملي كنقول لك يو ان بلس 1 موان يو ان دونك هانت قلنا شنو عندنا كيلكو سوا ان ابارتيان ان يو ان زائد واحد ناقص يو ان أستاذ، شحال خرجت لنا هي ناقص واحد على 3 يو ان زائد 5. دونك ملي كنهضر لك على لو سين أستاذ راه ما كيبان داكشي مضبب، تاك مرة بقاو تهضروا. دابا واش كيبان مزيان؟ دابا واش كيبان مزيان؟ يلا نكمل. دونك قلنا دابا لوبجيكتيف ديالنا هو نعرفو هاد يو ان زائد واحد ناقص يو ان واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. مفهوم؟ شكون هي يو ان زائد واحد ناقص يو ان؟ هي هاد ناقص واحد على 3 يو ان زائد 5. الا حتى تحنزوز معايا مزيان فهاد الكيسيون هذا راه بيناها بوزيتيف. دونك راه عندنا حنايا لقينا كيلكو سوا ان ابارتيان ان، لقينا ناقص واحد على 3 يو ان زائد 5 لقيناها بوزيتيف. دونك الا كانت يو ان زائد واحد ناقص واحد على 3 يو ان زائد 5 بوزيتيف، راه حتى يو ان زائد واحد ناقص يو ان بوزيتيف. دونك راه حتى يو ان زائد واحد ناقص يو ان راه بوزيتيف. ايوا شنو قلنا حنا؟ الا كانت بوزيتيف يعني شنو؟ كرواسون. دونك يو ان اي كرواسون. صافي صافي الشباب، مفهومه؟ دابا دخلنا في الاسئله هاد الاسئله هادو ديال لي سويت ما يمكنش ما يتحطوش، ما يمكنش ما يكونش. ما يمكنش شي اكزرسيس ما نلقاوش فيه الريكيرونس، ما يمكنش شي اكزرسيس ما نلقاوش فيه مثلا هاد لا مونوطون، يعني واش كرواسون ولا دي كرواسون. صافي. دونك باقي ما ساليناش في الكيستيون. الا كتشوفوا معايا الكيستيون كانوا فيه دو بارتي، كانت فيه لا بارتي الاولى هي اون ديدوير كو كرواسونت، راه لقيناها كرواسونت، ولا بارتي الثانيه كي لي كونفيرجونت، يعني بينها انها كونفيرجونت. هاكا عاوتاني شنو هي هاد كونفيرجونس هادي؟ شنو هي هاد كونفيرجونس؟ كونفيرجونت الشباب اسهل حاجه يمكن في ليكول خاصها تحفظ. قال لك يا استاذ الا كانت يو ان سوا يو ان غتكون 3
sont et majorées متفقين أولا UN décroissante et minorée. décroissante و croissante راه معروف، ولكن شنو هي ماجوري وشنو هي مينوري؟ ماجوري هي مكبورة ومينوري هي مصغورة. ملي كنقول لك أنا UN ماجوري يعني مكبورة بواحد لا نومبر، يعني UN كيفاش كتكون؟ UN كتكون انفيريور او ايغال واحد لا فالور اللي هي ا مثلا، يعني ها انت UN صغر من ا. ملي كنقول لك انا صغر من ا يعني بديتي من دات لا فالور وانت ناقص، دونك شنو هي اكبر فالور وصلتي ليها اللي كتماجورا بها لا سويت ديالك؟ هي دات لا فالور ا. متفقين؟ الا قلت لك UN عاوتاني مينوري كتكون UN كي دايره في هاد مينوري هادي كتكون UN كبر من واحد لا فالور اللي هي. متفقين؟ فاهمين الشباب؟ دونك هانتوما دابا حنا كي لقيناها كرواسون، دونك هانت puisque h un est puisque un est croissante et قلنا ماجوري شنو كرواسون شنو كيمشي معاها؟ كيمشي معاها ماجوري اي ماجوري قلنا ماجوري شنو هي واحد لا فالور اللي اكبر فالور كتوصل ليها يو ان. شكون هي اكبر فالور كتوصل ليها يو ان؟ راه هي هاد 15 هادي كتلقى يو ان صغر من 15، يعني من 15 وانت راجع للور، يعني رجعتي ل 14 رجعتي هادي وهادي، دونك شنو هي اكبر فالور وصلتي لها؟ اكبر فالور وصلتي لها هي داك 15، دونك داكشي علاش كنقولوا ليها ماجوري. متفقين؟ دونك ماجوري باغ 15 صافي. الا كانت كرواسونط ماجوري دونك UN est convergent. صافي. دونك الشباب سالينا من لابارتي الاولى ديال ليكزيرسيس، هاد لابارتي الاولى اللي هي 100% كتكون، يعني ما يمكنش شي اكزيرسيس ما نلقاوش فيه الريكيرونس وما نلقاوش فيه داك كالكولي لي تيرم وما نلقاوش فيه لا مونوطون. لابارتي الثانيه دابا في ليكزيرسيس هي اللي كتجي كتعطينا لي تيب ديال لي سويت. مفهوم؟ دونك لابارتي الثانيه في ليكزيرسيس سوا كنلقاو فيها سويت، عندنا دو تيب كاينين سويت اريثميتيك و سويت جيومتريك. دونك سوا كنلقاو فيها سويت جيومتريك اولا كنلقاو فيها اريثميتيك، ما يمكنش نلقاوهم بجوج بيهم. وسوا لقينا هادي كاينين ثلاثه ديال لي كيسيون خاصنا نعرفو نجاوبو عليهم في هاد لابارتي هادي. شكون هما؟ دابا بحال مثلا في ليكزيرسيس عندنا جيومتري، ليكزيرسيس الجاي غنشوفو اريثميتيك ان شاء الله. دونك هانت الا كانت يو ان جيومتري، فاهمين؟ كاينين ثلاثه ديال لي كيسيون. شنو هو الكيسيون الاول؟ هو كيقول لك مونطري كو يو ان ولا في ان مثلا صافي نديرو في تادي نبدلو لها السميه باش ما نتغلطوش مع لا سويت الاولانيه. دونك مونطري كو في ان est une suite H géométrique. دونك مونطري كو في ان باش نبينوها بعدا جيومتريك، وراه ضروري تيعطيها. ملي كيقول لك بينها جيومتريك شنو المطلوب منك انت؟ ديجا عندك في ان كتساوي شي تويشي، يعني عطيت لا فالور ديالها، عطيت ليكسبرسيون ديالها، انت كتمشي كتحسب في ان بلس 1 وخاصك توصل لواحد العدد مضروب في ان. يعني انا كنعطيك في ان، متفقين؟ انا كنعطيك في ان، ولكن انت شنو كتمشي دير؟ انت كتمشي تحسب في ان زائد واحد. حنا غنشوفو في التمرين باش يبان لكم احسن، فاهمين؟ وكتمشي كتبقى غادي كتضرب الدوره في الاخر فين كتوصل؟
كتوصل لواحد العدد مضروب في فان. فاهمين شكون هو هذا العدد هذا؟ هذا العدد هذا كنقولوا ليه الغيزون. يعني ما معنى الغيزون؟ راه هو اللي كيتحكم ليا في لا سويت. مفهوم؟ دوزيام كيسيون كيقول لي فان en fonction de n. Donc Vn en fonction de n. Vn en fonction de n soit غادي تكون هي Vn كتساوي V0 فوا Q على بويسونس n. عارفين Q شكون هو؟ Q قلنا هو الغيزون، و V0 شكون هو؟ V0 هو البروميير تيرم. متفقين؟ يا اما تنخدموا بهذه اولا تنخدموا Vn est égal V1 يعني فوا كي على بويسونس ان موان 1. شكون كيتحكم ليا في هذه ولا في هذه؟ كيتحكم ليا في هذا لو تيرم الاول. انا باش فاش خدام، واش خدام في لونسومبل ان اولا خدام في لونسومبل ان ايطوال؟ حيت قبيله قلنا الا كنا خدامين في ان راه البروميير تيرم شكون غادي يكون؟ غيكون هو في 0. الا كنا خدامين في ان ايطوال بروميير تيرم شكون غادي يكون؟ غيكون هو واحد. فاهمين؟ دونك نجيو نديرو التطبيق على هاد العجب هذا باش يزيد يبان لك. تخوا عطاونا في ان، دونك هنايا عطينا واحد لا سويت جديده ماشي يو ان، في ان شحال كتساوي؟ قال لك الشريف هي يو ان موان 15. يعني هذه سويت جديده. متفقين؟ راه واحد البروميير كيسيون هنا. شوف شنو قال لك مونطري كو في ان بلس 1 كتساوي 2 على 3 في ان. مفهوم؟ راه بحال غادي نجي وغنقول لك بينها انها جيومتريك. يعني ها انت الا تليت بين لي ان في ان زائد واحد كتساوي واحد العدد فوا في ان، راه هي بينها جيومتريك، راه نفس الهضره. دونك ا في ان بلس كتساوي، دابا انا ديجا عندي في ان، شنو زدت هنا حدا ان؟ زدتها واحد، دونك حتى هنا غنزيد واحد يو ان بلس 1 موان 15. ولكن داك الواحد اللي كنزيد واحد صغير ماشي واحد كبير. فاهمين؟ باش ما يتغلطش ليا مع داك 15 ونحسبوه مع 15. دونك الشباب ملي كنقول لك انا يو ان زائد واحد ناقص 15، يو ان زائد واحد ديجا عندك هي هذه، غتعوضها عاوتاني. ها انت 2 على 3 يو ان بلس 5 موان داك 15. طبيعة الحال غتحسب 2 على 3 يو ان، دونك هنايا 5 موان 15 شحال غتعطيني؟ هي موان 10. فهم؟ سمعني مزيان اش غنقول لك دابا واحد لاستيس. ملي كتوصل لهنا استاذ خاصك ضروري تبين لي في ان. شكون هي في ان؟ هي يو ان ناقص 15. غادي تجي غتعمل بهذا العدد هذا، غتفاكتوريزي بهذا لو نومبر هذا اللي كيكون حدا يو ان. دونك ها انت 2 سور 3 وغتحل بارونتيز وغتكتب هذه يو ان موان 15. دونك هذه هي في ان زائد واحد. دونك في ان زائد واحد عطاتنا شحال؟ 2 على 3. ولا تلقتي معايا عينيك مزيان هاد يو ان ناقص 15 راه هي شكون هي في ان. هاد التعبير هذا راه الا ديفلوبيتي غتجي لهذا. ها انت 2 على 3 مضروبه في يو ان هي 2 على 3 يو ان. 2 على 3 مضروبه في 15. ها انت 2 في 15 شحال؟ هي 30. 30 مقسومه على 3 هي 10. فاهمين؟ دونك ملي كنوصلوا لهادي شنو كنديروا؟ دونك وصلنا لها انها جيومتري، كنقولوا دونك في ان est une suite géométrique de raisons. ضروري كنديكلاريو بالغيزون. دات الغيزون كي شحال عطانا؟ هو 2 على 3. هانتوما بديت من في ان زائد واحد وصلت لواحد العدد مضروب في في ان، يعني بديت من في ان زائد واحد وبقيت غادي كنحسب وصلت ل 2 على 3 مضروبه في في ان، يعني 2 على 3 في هذيك الاولانيه. صافي. دونك في ان سي اون سويت جيومتريك. الكيسيون بي
ديال لي كالكولي في زيرو. دونك هاد كالكولي في زيرو راه عادية، يعني غادي تمشي ان باش غترومبلاسيها بزيرو، دونك هي يو زيرو ناقص 15. فاهمين؟ ولا فالور ديال اي زيرو راه ديجا عندنا في ليكزيرسيس، يعني في الديبار باردون. واش كيبان لكم؟ دونك اي زيرو شحال قلنا هي 3، ها هي ديجا عندنا لا فالور ديالها غنرومبلاسيوها، هي 3 ناقص 15. دونك 3 ناقص 15 غادي تعطيك هي موان 12. دونك هذه هي في زيرو بروميير تيرم ديالنا. مرة بقاو تحركوا، راه كيجيب لي يلاه ولا بحال الحمق تيشرح بوحدو. صافي. اذا هنا شوف معايا مزيان، ندير لك مونطري كو V1 كتساوي موان 12 فوا 2 سور 3 على بويسونس 1. دونك هنا بحال بغا يجي يقول لك Vn نوم انا اون Vn en fonction de. فاهمين؟ دونك Vn en fonction de انا الشباب ديجا عطيتها لكم، ها هي. قلنا سوا غنكتبو هادي سوا هادي، راه مبيناتهمش فرق، راه غير في هاد الزيرو في هاد الواحد. انا باش خدام دابا خدام في الزيرو، دونك انت في اي زيرو، دونك غنخدمو بهادي. فاهمين؟ ولكن قبل منها ندير واحد التحليل. دونك انت بويسكو ولا اون اش في ان اون سويت كي داير جيوميتريك ياك دو ريزون، كتكتب داك لي كوردوني ديالها، يعني دو ريزون كي شحال خرجت كي هي 2 sur 3 et 2 premières termes V0 كتساوي ناقص 12. صافي. دونك كيلكو سوا ان ابارتيان ان، يعني كتبنا غير داكشي اللي لقينا في ليكزيرسيس، كنحطو لي كوردوني ديالنا حدانا. في ان قلنا هي في 0 فوا كي على بويسونس ان، اللي غادي تعطيني في 0 عندك كي عندك غتعوضهم. دونك في ان غادي تعطيك هي موان 12 فاكتور، يعني فوا 2 sur 3 على بويسونس ان. ونرد على سلامتك. صافي. فاهمين؟ متفقين؟ نيميرو كيسيون نيميرو 4 ا قال لك كالكولي عاوتاني يو ان اون فونكسيون دو ان. دونك شوف معايا دابا يو ان اون فونكسيون دو ان. شباب هنا منين بغينا نكتبو في ان اون فونكسيون دو ان جينا كتبناها نيشان. علاش؟ حيت جيوميتريك، حيت عارفين لا ناتور ديالها ياك. ولكن دابا يو ان الا سولتك يو ان ماشي في ان، ركز معايا، الا سولتك واش لقيتيها في ليكزيرسيس جيوميتريك ولا اريتميتيك، كاين اللي غيقول لي ما نعرف، كاين اللي غيقمر. لا سويت يو ان ما عمرك غتلقاها لا اريتميتيك لا جيوميتريك. وديرها في بالك، ما يمكنش في نفس ليكزيرسيس تلقى. دابا حنا في نفس ليكزيرسيس عندنا جوج ديال لي سويت، عندنا اي وعندنا في. ما يمكنش جوج بهم نكونوا عارفينهم، وحده كنكونوا عارفينها وحده لا. في ان عارفينها، يعني خدامين غير بالعلاقات ديالها. متفقين؟ ملي بغينا نكتبوها اون فونكسيون دو ان كتبنا ليكسبرسيون ديالها يعني بالكور وحطيناه. دابا يو ان ملي كنبغيو نكتبوها اون فونكسيون دو ان شنو كتقلب؟ كتمشي تتقلب على واحد ليكسبرسيون اللي كيربطها بواحد لا سويت معروفه. شكون هي هاد لا سويت اللي معروفه عندنا حنايا هنايا؟ هي في. مفهوم؟ دابا غتقلب لي على واحد التعبير اللي فيهم جوج بهم. شكون هو هاد التعبير؟ هو هذا. دابا في عندك وإي ما عارفهاش، دونك ها انت غتبدا قلنا في ان شحال كتساوي
في ان تساوي هي يو ان موان 15. انت على من تتقلب؟ انت كتقلب على اي، دونك غدير بحال ديال ايكواسيون، غتصيفط هاد موان 15 لهنا، دونك يو ان غتولي هي في ان بلس 15. هادي فاهمين عليها الشباب؟ هاد ناقص 15 جات لهنا، وغنسولك واش عندك في ان ولا ما عندكش؟ ها هي مفهوم، غتغومبلاصيها. يو ان شحال تتساوي؟ هي ناقص 12 في جوج على 3 على بويسونس ان، يعني غومبلاصينا في ان زائد 15 صافي وسالينا. احنا لقيناها اون فونكسيون دو. مفهوم؟ من موراها بي كيسيون. بي شنو قال لي؟ قال لي calculer la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال un. تبع معايا وما تدخلاش، لي ليميت ديال لي سويت راه ما عندهمش علاقه بشنو سميتو، بخصوص لا سويت جيومتريك راه ما عندهمش علاقه بداك لي ليميت ديال فونكسيون. ركز معايا. دونك لا ليميت عندما يؤول البلوس لانفيني ديال u هي ليميت ديال بلوس لانفيني u. ديجا عندك هي هذه اللي لقيتي دابا، هي اللي لقيتيها موان 12 فوا 2 sur 3 على بويسونس 1 بلس 15. دونك موان 12 فوا 2 sur 3 plus 15. فاهمين؟ دابا عرفتي شكون كيعطيك هاد لا ليميت هادي شحال كتساوي؟ كيعطيها لك هاد جوج على 3 اللي سميناه اش الغيزون. دونك ها انت لا ليميت ديالنا شكون كيتحكم فيها؟ كيتحكم فيها هاد كيو هاد الغيزون. فاهمين؟ عطينا واحد الخاصيات شكون هما؟ قال لك الشريف ثاني ستيلو ها هو. قال لك الا كانت هاد كيو هذا محصور ما بين ناقص واحد وواحد، يعني لا فالور ديالو الا درتي في كالكولاتريس درت لا فالور ديال كيو غتعطيك محصوره ما بين ناقص واحد وواحد. قال لك لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال كيو على بويسونس ان كتعطيك زيرو. هادي في الكور، هادي حفاظه. قال لك الا كان داك كيو كبر من واحد، لا ليميت ديال بلس لانفيني ديال داك كي على بويسونس ان شحال كتعطيك بلس لانفيني. هادو اللي خاصك تعقل عليهم. ونعطيك واحد القضيه، هادي اللي خاصك تعقل عليها 80%. هاد الاولى هادي مفهوم. دابا حنا فين غنمشيو؟ حنا غنمشيو للكي. كي شحال عندنا حنا في ليكزيرسيس؟ عندنا هو داك 2 sur 3. دونك هانتو فين هما السيروات؟ اون كي شحال كيساوي جوج على 3. دابا هاد 2 sur 3 الله يرضي عليكم فين غنصنفوها؟ واش غنصنفوها اونطخ موان 0 1 اولا كبر من واحد؟ راه باينه جوج قسمناها على 3 راه تعطينا 0 دونك ملي كنقول لك انا 0 راه اوتوماتيكمون كاينه ما بين موان 0 و 1. فاهمين؟ دونك هادي راه محصوره ما بين ناقص واحد وواحد. فاهمين؟ دونك بما انها محصوره ما بين ناقص واحد وواحد، الوغ لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلس لانفيني ديال جوج على 3 على بويسونس ان شحال كتساوي لنا؟ كتساوي 0. دونك شوف معايا، هذا في الدرس لقينا صفر. الا رجعتي وعوضتيه تما، هذا لقيتيه 0 و0 ضربتيها في 12 مشات شحال غتبقى لك؟ 15. دونك غترجع غتقول ليه لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلس لانفيني ديال يو ان كتساوي هي 15. فاهمين الشباب؟ واش فهمت؟ التمرين ساهله متفقين؟ دونك هادو هما لي سويت. ولا ليميت ديال اي ان نقول لك واحد لاستيس، السؤال الاخر كيكون كيساوي السؤال الاول. يعني هاد 15 هادي الا كتشوفوا فيها هي البطانه ديال الفينا، هي اللي بيناها قبيله. ديما لا ليميت ديال اي ان، ديما الليميت ديال اي ان غادي تلقاه هو داك العدد اللي بينتيه سوا كبر سوا صغر. متفقين؟ الا كنا خدامين في الجيومتريك بطبيعه الحال.
صافي الشباب. غنزيد واحد السؤال من عندي. هو شحال؟ 5. دونك كيسيون نيميرو 5 غنقولك اون بوز. غنعطيك واحد الكيسيون من عندي هنا اس ان. هاد اس ان هذا لا صوم قليل وقتاش كيوصلوا ليه. اس ان هي في 0 بلس في 1 بلس نقيطات حتى ل في ان. مفهوم؟ واش مفهوم؟ دونك كيعطيك في 0 في 1 في ان وحنا غاديين تحسب، ما تحسبش بكالكيلاتريس، كاينه واحد العلاقه كنحسبوا بها. شكون هي هاد الغولاسيون هادي؟ انا غنكتبها هنايا. دونك الا جيت عطيتك اس ان كيساوي مثلا، بدينا في 0 زائد في 1 زائد نقيطات حتى ل في ان حبستي. دونك اس ان شحال تتساوي؟ هي في 0 فوا هنا كدير واحد ناقص كي، وهنا كدير واحد ناقص كي، وفي لا بويسونس ديال هاد كي هذا اللي الفوق كدير ان موان 0 بلس 1. فاهمين الشباب؟ دونك قلنا كنديرو في 0. شنو هو في 0؟ في 0 هو لو تيرم الاولاني ديجا عندنا لا فالور ديالو ياك، وهنا كنديرو واحد ناقص كي وواحد ناقص كي. شكون هو كي؟ كي هو داك الغيزون اللي ديجا لقينا حنا مثلا في هاد ليكزارسيس هذا هو 2 sur 3. وهنا في لا بويسونس ديال هذا اللي الفوق شوف هنا كدير ان موان 0 بلس 1. هاد ان موان 0 بلس 1 منين جبتها باش الا تبدلو تعرفهم منين كيجيو؟ كندير هاد الاخر ناقص الاول زائد واحد. متفقين؟ الاخر ناقص الاول زائد واحد. يعني الا مشيتو بديت ليك في 3، ها انت الا بديت ليك مثلا في 3 وساليت ليك في 10، شنو غدير لي 10 ناقص 3 زائد واحد. صافي. دونك اس ان pour لا صوم هو قلنا هو في 0 هو باقي قدام فوا 1 موان كي، وهنا واحد ناقص كي. لا بويسونس هي ان، ها انت لو تيرم الاخر ناقص البروميير تيرم اللي هو 0 زائد واحد. مفهوم؟ كتساوي في 0 عندك و كي عندك غترومبلاسيهم. في 0 شحال لقيناها قبيله؟ لقيناها ها هي باقا قدامك، هي ناقص 12. دونك موان 12 فوا هنا واحد ناقص كي لقيناها هي 2 sur 3. دونك ها هي 2 sur 3. ان ناقص صفر شحال؟ هي ان وزدنا عليها واحد راه هي ان زائد واحد. وهنا واحد ناقص جوج على 3. صافي. دونك نزيدو غير شويه شويه ديال الحساب. دونك هنا ناقص 12 فوا لتحت الى وحدنا المقام. هنا 3 في واحد شحال؟ هي 3 ناقص جوج صاحبي. صافي الشباب. واحد ناقص جوج أس ان زائد واحد. مفهوم؟ شحال غادي تعطيني؟ غتعطيني هي ناقص 12 مضروبة هنا. إلا حسبنا الشباب شحال غنلقاو؟ 3 ناقص واحد 3 ناقص جوج هي واحد على 3. إلا درنا المقلوب شحال غتولي؟ هي 3 على واحد. ياك متفقين؟ فوا جوج على 3 على بويسونس ان زائد واحد تساوي. صافي. دابا غنحسبو ناقص 12 مضروبة في 3 شحال؟ واقيلا هي ناقص 36. نتوما راه الكالكيلاتريس كتجاوبكم. وهنايا ناقص واحد جوج على 3 أس ان زائد واحد. راه كتبقى بان زائد واحد القضية. فاهمين؟ راه باقي كنخدمو بمجهول، حيت انا داك ان ما عرفتش راسي فين حبست. واش حبست في 100 ولا في 1000 ولا في مليون ولا ما نعرف. دونك شباب سالينا ليكزارسيس ديالنا.
متفقين؟ دونك سالينا ليكزارسيس ديال لي سويت. انا غنبارطاجي معكم هنا في الفيسبوك واحد ليكزارسيس واحد اخر بلاتي شويه، تقريبا تو بيكولي ديال هذا، وشوف راسك انت واش ضبطتي هاد لي سويت ولا ما ضبطتيهم. غنصور هادشي هذا وغنصيفطو دابا في الفيسبوك. صافي الشباب، دونك بون شونس، ونتلاقاو في الحصه الجايه ان شاء الله.